السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد حمدي، وإن شاء الله لسه مكملين كورس الإكسل from zero to hero. النهاردة إن شاء الله معانا فيديو جميل وقصير ولذيذ جدا ومفيد جدا للناس اللي هم بيعملوا indicators أو بيعملوا حاجات اللي هي ال KPIs ال Key Performance Indicators. هناخد حاجة اسمها ال Sparklines. ال Sparklines ده حاجة جميلة، ده زي مؤشرات بتبين لي حاجة بتزيد حاجة بتقل، في خسارة في مكسب، الترند ماشي ازاي. بس ده بيبينهولي بطريقة يعني more indicative شوية أو more visualizable، يعني بيخلينا بنشوف الحاجة دي بتتغير ازاي مع الوقت. ده ممكن نعمله بفيجر عادي جدا أو بتشارت عادي جدا، وممكن نعمله بحاجة اسمها سباركلاين، وده اللي هنعرفه إن شاء الله في الفيديو ده. طيب واحدة واحدة كده مع بعض، تعالوا كده نشوف ايه اللي معانا. هنخلينا نقول هنحط راندوم نمبرز مثلا زي ما احنا اتعلمنا قبل كده، نكتب راند بتوين، تمام، ونقول له مثلا والله من 10 كوما مثلا 40، ونقفل ونشد ده مثلا شوية الأرقام دول هناخدهم كوبي بيست هنا عشان يبقى بيست فاليوز، عشان يبقوا ثابتين ما يتغيروش كل شوية معانا، تمام. طيب هنا عندنا في حاجة اسمها سبارك لاين، يعني لو كبرنا ده كده شوية ممكن نسنتر دول، تمام. هندخل على قائمة insert هنا، هلاقي في section اسمه Sparklines. Sparklines ده لو انا جيت دوست على Sparkline هنا هيقول لك الداتا رينج بتاعك من فين لفين، هقول له والله دي شوية الارقام. طيب اللوكيشن بتاعك انت عايز تحطه فين، هقول له مثلا هنا، هيدينا مؤشر تغير الحاجة دي. جميل. مش بس كده، لا ده انا ممكن ادوس على دول كده وادوس على insert column Sparkline، بس column بقى، جميل، وادوس على الكولوم ده او السيل دي، سوري، تمام. هيدينا مؤشر بالمنظر ده. طبعا ممكن تكبره وتصغره بحيث انت تشوف الدنيا عامله ازاي. لو انت جيت غيرت اي رقم مثلا 15 داخل هنا 40، هتلاقيه بيطلع معانا بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. اي رقم هتغيره هتلاقيه بيزيد بيقل معاك الترند زي ما انت شايف بالمنظر ده. طيب عندنا برضو في اللوسز بتاعتنا في السبارك لاين، الوين لوس، جميل. هنقول له مثلا في السيل دي هيبدأ يقول لك الزيادات يعني الرينج بتاعك بتاع اللوسز بتاعك، لو في حاجه بالنيجاتيف يعني ده كله بوزيتيف فاليو. فلو خلينا مثلا احنا قلنا ده نيجاتيف 24، هيقول لك هنا في لوس، جميل، يعني عند كل واحده بعد كل كام واحده في لوس، فهنا بيديك اللوس فاليوز او الوين لوس فاليوز بتاعتك. ده حاجه انديكيتيف، حاجه جميله جدا. يعني انا ما جربتش قبل كده، لو احنا جينا عملنا سيلكت ودوسنا على insert column وجينا اخترنا range of cells، مثلا السيلز دي ايه اللي هيحصل؟ هيقول لك ايرور. يعني لو انت عامل لهم ميرج ممكن يشتغل معاك. ده حاجه سهله وجميله وبسيطه، حاجه سيمبل قوي، حاجه مفيده جدا للناس اللي بيشتغلوا في المؤشرات، بيشتغلوا في الكي بي ايز، حاجه بتطلع حاجه بتنزل، الناس بتوع البورصه، الناس بتوع اللي عايزين يقيسوا performance حاجه معينه. ده يعتبر حاجه مهمه جدا جدا ليهم. ويا رب تكونوا استفدتوا حاجة كويسة جدا من الفيديو ده. ان شاء الله استنونا في فيديوهات تانية كتيرة جدا لسه مكملين معاكم. الفيديو اللي جاي ان شاء الله هناخد ازاي نعمل دروب داون منيو او دروب داون لاست، وهناخد في الفيديو اللي بعديه ازاي نعمل نيستد دروب داون منيو او دروب داون لاست. يعني دي حاجة مور بروفيشنال شوية، ان انت لو عندك فيه دريفن دروب داون منيو هنعرف الكلام ده كله بالتفصيل. الفكرة كلها يعني الموضوع سهل وبسيط. هنبدأ نقسم الفيديوهات شورت فيديوز كده، بحيث يعني فيديوهات قصيرة، بحيث ان الناس ما يحصلهاش ملل او الناس ما تحسش الموضوع ممل. يا رب تكونوا استفدتوا حاجة جديدة. استنونا، ولو انت مش عامل شير ولايك يا ريت تعمل شير ولايك وتعمل كومنت لو عندك اي استفسار، واشوفكم الفيديو اللي جاي. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.